هاي النتائج بعد 7 ايام من ما اتكلم ولا راح احكي ولا راح تقولون انه شلوني، بس تزوروني مرة واحدة بعد ما بقى الخريطة شايلتها، كبرانة الخريطة يابا. شلون خريطة متروسة ترى تضاريس، بيها تلة تموت. بالنسبة لهاي الصورة اللي يعني هيك راح يصير، فراح تبرز المنطقه، راح يصير شيء لا، خرافي. أي، راح يصير انا كلش قلت لهم اليوم، قلت لهم انتم شوفوا قبل لا انا اشوف. انتم راح تلاحظون. قلت لك كل شيء ماكو، بس قلت لك هي مطلقه وكان عقد بيناتنا. يحكي ويا واحد تحسه راح يطيح اللقاء جوا البساط. اريدك تدحج لي عليه من سأله المقدم هذا السؤال.